بعد اللي يا هلا وبعد السعيدي إلي وجهة نظر يمكن مفيدي. شريعة شعر من أقدس سننها التبجح كفر والواقع عقيدي. إذا المهرة أنا دافع ثمنها وبميداني لها سنين العديدة، ما بقدر ادعي مالك رسنها إذا ملجامها قارص بيدي. إذا مهرة أنا دافع ثمنها وبميداني لها سنين العديدة، ما بقدر ادعي مالك رسنها إذا ملجامها قارص بإيدي. يا عيني. ومطلق تسمية من منتحنها وغني الشرح بمزاياها الحميدي، إذا بملموس حسي ما قرنها عن مفهومها بتبقى بعيدي. وهالبلد اللي الشعري علنها محج الشعر من وجهها أكيدي. شو فينا نقول إلا هيك عنها، ما زالوا ابن 5 سنين فيها عأكبر منبر بيلقي قصيدي. وهالبلد اللي الشعري علنها أرض الشعر من وجهها أكيدي. شو فينا نقول إلا هيك عنها، ما زالوا ابن 5 سنين فيها عأكبر منبر بيلقي قصيدي. ولما الشعر من ماضي بعيد قرر أسعد الخوري يفيدو، استهدى بالقماطي الأبي عدربكة علي ونبرة قصيده. عيني. وجبله من صفا الوادي الوفي شعر أنيس روحانا وجديده. وجبله من بعبد السرمدي نعوم الطانيوس عبده نهيده. اوعاد من الويز البرمكي بعطى أميل رزق الله يزيده. ونحن اليوم أدينا التحية وكرامي للوفا ونعمة رصيده. وعلى بدادون جينا بهالعشية تنشكر ايد اول دف حملت على التمثال نحن نبوس ايده. ونحن اليوم أدينا التحية كرامي للوفا ونعمة رصيده. وعلى بدادون جينا بهالعشية تنشكر ايد اول دف حملت على التمثال نحن نبوس ايده. وقالوا الخايفين على زجلنا، وقالوا الخايفين على جملنا، الزجل ماتوا من الفكر انهملنا. وبعصر الفرنج ولبس المقصر بجو الطقش والفقش انبدلنا. قلنا قد ما الريح زمجر بصرعاته تيتحدى أزلنا، بدو يوصل جبينه مكسر على مدماك قلعة من جبلنا. من 70 عام وقول أكتر بنى الشحرور منبر شعر إلنا، ومن خشاخيش دف وصاغ جوهر شمل بالمستوى الشعر وشملنا. ولما فاجأوا حكم المقدر بموته الموت ما موت أملنا، عطانا رسالة الشعر المظفر ونحن رسالته الكبرى حملنا. وبقي معنا الزجل يكبر ويكبر توصل عمطرح ما وصلنا، ولحد اليوم فوق خشاب منبر كل ما ملتقى شعري عملنا. بدل ما نفتش على ناس تحضر بصفي همنا نفتش ع أوسع مساحة ساع شعبية زجلنا. وبحفلات التحدي والغناني قالوا انت شاعر مرجلاني، وبحفلات التحدي والغناني قالوا انت شاعر مرجلاني، لسانك مر وبتهوى القساوي التساهل ما إلو عندك مكاني. قلت خلوا القضية بالهداوي حسب شرع الأسى منو إهاني، أنا مطرح ما بئس بكون ناوي بأسايي بالخصم أزرع متاني. يا عيني. الحطب بالموقد بدو حماوي تيغني بمسحته رماد الأماني، وكمان الجوهرة بدها مكاوي تتصبح خرج تاجي وصولجاني. الحطب بالموقد بدو حماوي تيغني بمسحته رماد الأماني، وكمان الجوهرة بدها مكاوي تتصبح خرج تاجي وصولجاني. المرورة بالدواء بإيد المداوي بتخلق عافية ومن ميل تاني، عن جبين اللي بدمع الزل راوي الأسى بينفض غبار الجباني. أنا بعمري الأسى ما كنت هاوي، ولا التجريح حبيته بزماني، لكن في ظروف وشو بساوي مع البيريد يجرح عن ثواني. أنا بالشعر ما عندي عداوي، وعن لساني قطر شهد المعاني، ومثل ما بالشعر عندي حلاوي لساني مر عولاد المعنى، ويا ويلو اللي بيعلق مع لساني. كتار كتار اللي مباراتي تمنوا، وكل شاعر بحلل حسب ظنه، بخمن صوركن صارت قبال المجد بصير ينقل مجد عنه. أنا مطرح ما بدو العطف هالي ما في قدي جوانح ام حنو، لكن فوق منبر ارتجالي بإيد السيف ما بيرحم مسنو. أنا مانع، أنا مانع حالي شوف حالي، لكن لو على شموخي تجنوا على راسي ما بقبل راس عالي بكل الكون من انس وجنو. والعم يدفعوا حلمه القتالي لازم يعمل حسابه، لانه قبل ما يقرب لساحة مجالي على 30 كيلو متر داير بدها الارض تغلي تحت منه. العلا ماضي زجلنا عم يفيقوا، كرامة نكهة الخمر وعتيقه. قالوا لي يا جريس كون دافي ورفيق الأمس لا تخنق بريقه. قلت من دون وعظ وشرح كافي رفيقي، كنت أكتر من صديقه، وكنت احرم شفاف النشاف بصفا دمعة عيوني بالريقه. هيدا واجبي وباعترافي ما بين اثنين بالرفقة يليقوا. الرفيق الربنا صحته معافي، رفيقه بيحمل بأيام ضيقه. وموسى قد ما عنده شفافي ساعة ما بيتعب ع طريقه، رفيقه بيحملو كل المسافة، وعند ما يحول بيحرق رفيقه. وموسى قد ما عنده شفافي مطرح ما بيتعب ع طريقه، رفيقه بيحملو كل المسافة، وعند ما يحول بيحرق رفيقه. وأنا مش بغض مني ولا تجافي ولا القصة لأني ما بطيقه، لكن تالفضل بالفضل كافي، بداريا حرقته نص حرقة وجاي اليوم كفي على حريقه. الله. هيدا واجبي العلامات زجلنا عم يفيقوا، كرامة نكهة الخمر وعتيقه. قالوا لي يا جريس كون دافي ورفيق الأمس لا تخنق بريقه. قلت من دون وعظ وشرح كافي، رفيقي كنت أكتر من صديقه، وكنت أحرم شفاف النشاف بصفا دمعة عيوني بالريقه. هيدا واجبي وباعترافي ما بين اثنين بالرفقة يليقوا. الرفيق لصحته الله معافي، رفيقه بيحمل بأيام ضيقه. وموسى قد ما عنده شفافي بساعة ما بيتعب ع طريقه، رفيقه بيحمله كل المسافة، وعند ما يحول بيحرق رفيقه. وأنا مش بغض مني ولا تجافي ولا القصة لأني ما بطيقه، لكن تالفضل بالفضل كافي، بداريا حرقته نص حرقة وجاي اليوم كفي حريقه.